وجاء وجاء ربك ربك والملك والملك صفا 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 وجيء وجيء يومئذ يومئذ हाँ, ये दाल को छोटे वाले मीम से मिलाना है। यौमइज़िम يومئذ बिजहन्नम بجهنم यौमइज़ि يومئذ यतज़क्करुल इंसानु يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى وأن له ذكرى يقول يا ليتني يقول يا ليتني قدمت قدمت لحياتي لحياتي فيومئذ لا ويومئذ لا يعذب يعذب عذابه أحد عذابه أحد ولا يوثق ولا يوثق وثاقه أحد وثاقه أحد يا أيتها النفس يا يا دي يا أيتها يا أيتها النفس النفس المطمئنة المطمئنة ارجعي ارجعي إلى ربك إلى ربي راضية مرضية راضية مرضية فادخلي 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 في عبادي في عبادي وادخلي جنتي وادخلي جنتي